النشاط والشراء. قال الله جل جلاله: وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. المعصرات يعني كأن السماء بتتحلب. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. عمرك شفت ان المطره نازله بالراحه؟ لا، ثجاجا. وحتى لما تنزل على الارض وترى الارض هامده فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت. اتلحلح كده، اتحرك يا راجل، اخطو خطوه الى ربك جل جلاله. ما يعجبنيش ولا عمره يبقى فالح اللي يقول انا نفسي اعمل حاجه لخدمه الدين، اعمل ايه؟ انا نفسي ابقى كويس، ابدا بايه؟ انا نفسي اطلب العلم، ابدا بايه؟ واقول لك على واحد حيران، وانا قلت الكلام ده في خطبه. انا عندي سلسله خطب كده، عايز ابقى اجي خطبه هنا يا عم الشيخ سامي. يا شيخنا ما معلش، هو الدرس ده اي كلام، بس ان شاء الله الخطبه تبقى مناطق في المحن. سلسله اسمها مناطق في المحن. في منطقه في المحن اسمها منطقه الحيره. تبص تلاقي واحد حيران مش عارف يعمل ايه. وانا هقول لك بقى على واحد حيران راح لسيدنا النبي، ويا بخته الصحابي، عشان كان لما بيحتار بيروح لمين؟ انا وانت بقى لما نحتار نروح لمين يا سيدنا؟ نروح للنبي، صح؟ يا رب ارزقنا زيارة النبي صلى الله عليه وسلم، وارزقنا رؤية النبي في المنام. اللهم ارزقنا أن نزوره ويزورنا، نزوره في الروضة ويزورنا في المنام، ونزوره في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم آمين. راجل راح لسيدنا النبي وقال له أنا محتار. شوف قال له إيه بقى؟ قال يا رسول الله إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فدلني على شيء أتشبث به. فقال لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى. انت واخد بالك ده قال له ايه؟ ده بيقول لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، بيقول له انا مش عارف اعمل ايه، شرائع الاسلام كثرت علي. نفس كلمتك اهي. شوف سيدنا النبي رد عليه قال له ايه؟ الرد ده بقى مش رد عبقري، لا ده وحي. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. قال لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى. يعني ايه؟ انت ممكن تفتكرها لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله يعني اذكر الله كتير، صح؟ انا موافق على الكلام ده، صح صح، لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. لكن لو دققت هتلاقي سيدنا النبي قال له اعمل اي حاجه، لان حتى الصلاه ذكر. قال الله واقم الصلاه لذكري. والصيام في ذكر، للصائم دعوه مستجابه. واذا كان يوم صوم احدكم فلا يصخب ولا يفسق، فان سبه احد او قاتله فليقل اني امرئ صائم. ذكر. والحج والعمره قال رسول الله ما شرع الطواف ولا السعي بين الصفا والمروه ولا رمي الجمار الا لاقامه ذكر الله. والجهاد اذا لقيتم فئه فاثبتوا واذكروا الله. يعني كل حاجه فيها ذكر. عشان كده لما النبي قال له لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله، يعني بطل شكوى بقى، اشتغل، اتلحلح، اتحرك، اعمل اي حاجه، كله صح. توكل على الله، ما تقولش انصر الدين ازاي، كله صح، اشتغل. عد مريضا، صل رحما، اصنع معروفا، تعلم القرآن، اقم الصلاة، تب من المعاصي، سارع في الطاعات، حج واعتمر. اتحرك اتحرك اتحرك. هي دي برضو اللي في قول الله سبحانه وتعالى فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. انت لسه هتسأل ايه العقبة؟ وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أي حاجة يا راجل، اشتغل، كله صح، كل أبواب الخير قدامك، اشتغل.